السلام عليكم الحباب، كيفكم؟ تنتمنى ان فيديو اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد، فيديو كله حماس، روتين محمس، روتين اللي كله نشاط، كله حيل وافكار. عارفه بانكم تتسناو الفيديو ديال الصلاه، كيفاش جات في الاخير، كيفاش ولات. صبروا عليا واحد شويه، ان شاء الله غادي نقادها مزيان وغادي نتقاسمها اكيد مع خوتي وخواتاتي. المهم بقى لي شي حويجات بساط تنقاد فيهم ان شاء الله وغادي نتقاسمهم معكم. هنايا البنات دزنا للكوزينه وليا تطيري من الصاله للكوزينه. المهم دابا دزت الكوزينه البنات. هنايا حتى تغديت، جمعت المواعين ديال الغدا، جمعت الصباح الدار، قاديت كلشي ودزت الكوزينه باش قلت غادي ننظم هاد البلاكارات البنات. هنايا نصيحه، كل نهار نظموا بلاكار، ماشي بالضروري اننا ننظموا الكوزينه كامله في نهار واحد، لا غير كل نهار غادي ننظموا بلاكار واحد. عندي هنايا فيه الطناجر وفيه المقاله وفيه واحد العصاره ديال العصير. المهم اول حاجه خويت نظفت غير الجهه التحتانيه البنات، راه باقا ما وصلتش الفوق. خويت الجهه التحتانيه كامله، حيت ليا الماء اللي فيها كاملين باش تجيني سهله في التنظيف ديالها. رشيت عليها داك مزيل الدهون، وعندي هاد الاسفنجه السحريه اللي تنظف بواحد الطريقه اللي عجيبه البنات. مهما يكونوا عندك الطبايع في البلاكار او لا في اي بلاصه في الحيط كذلك، غير بهاد الاسفنجه يمكن لك تبلها غير بالماء وتحكي صافي تخرج لك هذيك البلاصه كتشعل. المهم حكيتها بهذيك البلاكار كامل من الداخل، حكيته بهذيك الاسفنجه. دابا غندير غير التنظيف الداخلي عاد باش غادي يبقى لي التنظيف الخارجي ديال المطبخ كامل من برا غنديرو في نهار اخر ان شاء الله، حتى نسالي البلاكارات اللي عندي كاملين عاد باش غادي ندير ان شاء الله الخارج. هنا نظفتها كيف ما قلت لكم مزيانه بهذيك الاسفنجه، ودوزت عليها بواحد السيف اللي فازق بالماء مره وجوج وثلاثه باش نحيد داك باش نحيد هذاك الزائد ديال هذاك البرودوي اللي استعملنا. وخديت واحد السيف اللي ناشف ونشفت مزيان. ضروري الخشبه البنات نشفوه مزيان مزيان مزيان. هنايا دزت نمسح في المعينات اللي خاصهم يتمسحوا. غير هذيك الكريبيه صراحه هي اللي كان خاصها تمسح، ما تنستعملهاش بزاف ما تنغسلهاش بالماء. هذه ضروري غير تنفزك واحد الزيف بالماء، تندوز عليها حتى هي مره وجوج ونعاود نشفها صافي ونحطها في بلاصتها. دزت دابا باش غادي نقاد هاد الطناجر. عندي هاد الطنجره كبيره، تحت منها واحد الطنجره اللي بحال فيها طنجره وفيها مقله في نفس الوقت، وفي وسط منها واحد الطنجره صغيره وحطيت فيها الكوكوط ديالي هاد الكبيره. غادي نحطهم حدايا لانني ان شاء الله جاي شهر رمضان، اللهم بلغ لنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين. يعني خاصنا نحضروا ليه كاع الاشياء اللي تنستعملوا بزاف نحطهم قرب من ايدينا. المهم خديت هاد المنظمات البنات، هادو غزالين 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 تينظموا المقاله من داك الشيء الرفيع البنات. غتشوفوا معايا في الاخر كيفاش غادي تنظموا. شوفوا الاول كيفاش كان الشكل ديال البلاكار، وغتشوفوا معايا من بعد كيفاش غادي يولي تيجي البلاكار رائع. وهاد المنظمات غزالين. للاسف انا البلاكار ما عنديش بلاكارات بزاف البنات اللي منظمه فيهم المواعن. عندي البلاكار واحد اللي فيه تنجمع فيه تقريبا المواعن ديالي كاملين هادو ديال الطياب، فبالتالي استعملت غير وحده. خديت جوج، استعملت وحده ولكن وحده ماشي مشكل عطيتها لختي. المهم خديت هاد المقاله هادو البنات، هادوك الوالا خديتهم جوج ب 16 اورو، خديتهم من كاريفور. وهادو خديتهم من البانات، هادو ماركه ايطاليه، هادو خديت جوج ب 12 اورو، يعني كانوا رخاص ولكن الجوده ديالهم ماشي بحال الوالا مصنوعين من الحجر. المهم هادو البنات كيف ما تلاحظوا معايا تيجيو على هذا الشكل هذا. المهم الماتريال ديالهم زوين، يعني الماتريال ديالهم مصنوعين مزيانين، دايرين فيهم بانهم فيهم 7 طبقات. وهادوك هادو اللي قلت لكم هما اللي مصنوعين من الصخر، يعني من واحد النوع ديال الحجر. هادو تيخدموا لنا على جميع الانواع ديال ديال البوطات، يعني ديال الغاز ولا ديال الضو، اي نوع تيخدموا فيه. وتيتغسلوا كذلك في الاله ديال الماعن. يعني كاينين بزاف الانواع اللي ما تقدريش تدخليهم غسالات الاواني، هادو تيدخلوا ليها. والشكل ديالهم رائع كيف ما تلاحظوا معايا، الشكل ديالهم من برا هو هذا. وتقال، هادو تقال بزاف البنات، هادو تقال بزاف.
وهنايا ما بين كل كاسرونه كل مقله ومقله حاطين واحد الطرف يا اما ديال بوليستر ولا ديال الكارط هذا المقوى باش ما يمنعوهم انهم يتجرحوا مع بعضياتهم. دابا غادي ندوزو نحطهم في هذا المنظم هذا. هذه كانت عندي البنات، هذه حتى هي ثقيله والماركه ديالتها زوينه. هذوك تخديتهم ب 13 اورو الوحده، خديت جوجات. فكيف ما تلاحظوا معايا كل طبقه تنحط فيها جوج ديال المقاله، هما داير تقريبا مقاله واحده، ولكن انا اللي ما عنديش لي سباس فحطيت فيهم جوج. وعلى الرغم من ذلك جا التنظيم ديالهم زوين وجاتني بحال سهله في الاستعمال ديالها. يعني فيما احتاجيت شي مقله غادي غير نجر الطبقه اللي فيها صافي ونجبدها، والاخرين غادي يبقاو ليا منظمين الرسوم. يعني ما نحتاجش نهز كلشي ونجبد مثلا هذيك التحتانيه ولا فلا. هذه ساهله، يعني غير تنجبد هذيك التحتانيه نيشان صافي وتنستعملها. الفوقانيين تيبقاو ليا منظمين. هنا كيف ما تلاحظوا فجاني البلاكار من التحت جاني على هذا الشكل هذا. بقات لي واحد البلاصه خاويه اللي مازال غادي نزيد فيها ان شاء الله شي حاجه اخرى. كما قلت لكم نحط فيه الكسارن اللي كانوا عندي الفوق. هذه الكريبيره البنات ما تنستعملهاش بزاف، ولكن في رمضان تنستعملها. دابا بما ان رمضان قرب فانا حطيتها قريبه ليا. هنايا البنات هادو هما الكسارن كانوا عندي الفوق، فانا غادي ننزلهم لتحت باش غادي نقادهم نستفهم لتحت. وعاد باش غادي ندوز باش نقاد الفوق معكم اكيد بكل التفاصيل. هنايا هاد الكسارن البنات هادو ديال المغرب، غضحكوا عليا، جايين ديال بيم هادو ديال بيم، ولكن صراحه الجوده ديالتهم زيرو، لان هذاك الانوكس ديالهم اللي برا صراحه ما زوينش. فاش تقيسوا العافيه تيزرق وما تيبغيش يبقى يخرج. صراحه ما عجبونيش بزاف. لينوكس ديالهم ما نقيش بزاف. المهم استفتهم هنا يحيدوا علينا من الجوده ديالتهم. استفتهم هنايا البنات ودزت غادي نستف البلاكار الفوق. اكيد غادي نخويه كامل وغادي ننظفه بنفس الطريقه اللي نظفت لتحت. يعني غادي نجبد هذاك الغلاق هذاك الغطاء ديال الطنجره. غادي نرش عليه بهذاك اكيد مزيل الدهون. وهنايا نظفتو غير راسي البنات، ما بغيتش باش ما نطولش عليكم الفيديو، قلت صافي غادي نظفوا راسي. هنايا البنات حطيت كاع الطناجر اللي عندي من العريضه حتى الصغيره الفوق، يعني حطيتهم بالترتيب. ما حيدتهم الغلايق باش ما ياخذوش ليا البلايص. حطيت وحده وسط وحده. هنايا حطيت الطنجره هذه اللي بقات لي، درت فيها كوكوط ديال اينوكس والكوكوط ديال المغرب ديك الصغيوره وديال اينوكس متوسطه. فحطيتهم فيها بهذا الشكل وحطيت حداهم الغلايق بهذا الشكل هذا. والبلاكار تنظم عندي بهذا الشكل، جا الشكل ديالو رائع البنات. يعني كيف ما شفتوا في الاول، يعني انا صراحه وريت لكم البلاكار كيف ما كان، ماشي رتبت وعاد وريته لكم كيف ما كان كيف ما وريته لكم. المهم هذا الترتيب هذا عجبني بزاف على اللي كان من قبل. وكيف ما تلاحظوا رتبته بواحد يعني حاجه بسيطه اللي نظمت لي هذا البلاكار بهذا الشكل هذا. المهم هو هذا البنات. هنايا ما نسيتش راسي دزت غادي ندير ليه واحد الشوكولا اولي، يعني واخا خدامين ما نساوش راسنا. هنا وصل وقت الكوتي صافي قلت غادي ندوز غادي ندير شوكولا اولي اللي درتها غير في الماكينه. صراحه سهلات عليا سهلات عليا. المهم كيف ما قلت لكم ما نساوش راسنا البنات. حطيتها في هذا البلاطو وغادي نجيب واحد شويه ديال المكرون. كان عندي المكرون غادي نجيب حتى هويا غادي نحطو حداها صافي. وغادي ندوز غادي نشرب هاد القهوه ديالي، ناخذ لي المكرون وديك الساعه غادي نشوفوا تاني اشنو غادي نديرو مع بعضياتنا. فكان هذا هو الكوتي ديالي، كان على هذا الشكل هذا. فغادي نحطو قدامي ناكل وانايا تنطبخ مع راساتي. المهم هنايا البنات دزت غادي نتقاسم معكم الطريقه كيفاش نرقد انايا الزيتون ديالي. فتنجيب الزيتون البنات خديته من هنايا، هذا خديته من ايطاليا، وعندي كذلك ديال المغرب اللي جاني من المغرب. غادي نتقاسم معكم الاشياء اللي جاتني من المغرب البنات ان شاء الله عما قريب. راه جاتني قبل من الكونفينمون، يعني قبل ما يتسدوا الحدود.
فهنايا البنات خديت هاد الزيتون فلحته بالموس ودرتو في هذيك القرعه، وبقيت تنبدل ليه الماء كل نهار 15 يوم. الا بغيتي تاكليه، ما بغيتيش تاكليه هذيك الساعه، يعني بغيتي تحتفظي به واحد المده اللي طويله، فراه غير تتفلحيه ديريه في القرعه، تتعمري عليه بالماء صافي وتتخليه حتى النهار فاش تبغي تقرري تبغي تاكليه عاده باش تبداي تبدلي ليه الماء. عندك 15 يوم وانت تبدلي ليه الماء كل نهار، يعني يا اما في الصباح ولا في العشيه، المهم تحدي انت الوقت اللي بغيتي وتتبقاي مواظبه عليه، يا اما في الصباح ولا في العشيه تتبدلي ليه الماء باش تحيد منه ديك المروره ديال الزيتون. هنايا صافي راه 15 يوم انا تنبدل ليه في الماء. الزيتون هذا مرقدات تقريبا 3 شهور هذه قبل ما نفتح القناه. ودابا عاد باش ملي قرب رمضان قلت علاش لا ما نقادوش باش يوجد ليا، هو راه غادي يوجد ويتكل قبل من رمضان بيني وبينكم ان شاء الله. ولكن قلت مهم غادي نوجدو ان شاء الله، نوجد هذا وغادي نوجد كذلك ديال اللي جاني من المغرب بنفس الطريقه. وانا غادي نستعمل البنات هاد القرعه النيت اللي درت فيها اللي كان مرقد فيها في الاول، هي اللي غادي نستعمل. يعني ما غاديش ندير قرعه اخرى، صافي غير غادي نغسلها مزيان كيف ما تلاحظوا معايا. نغسلها مزيان ونحطها تسقطر واحد شويه بلا ما وجدت الاشياء اللي غادي نستعمل مع الزيتون ديالي. كيف ما تلاحظوا معايا انا ضروري نشلوهم مزيان من هذاك الصابون ديال الماعن. كيف ما تنعرفوا راه كامل الكيماويات، وغادي نغسل لافابو اكيد. من بعد كل حاجه درتها تنغسل لافابو البنات. غادي نغسل كذلك الغلاقه ديالها. هاد القراعي البنات غزالين غزالين غزالين، الا لقيتوهم خذوهم، بقاو كل مره تاخذوا وحده حتى تكونوا تاخذوا الكميه اللي نتوما محتاجين ليها، لانهم هادو تيحافظوا على الماكله طريه. يعني سواء هكا الزيتون سواء الدقيق كل حاجه تيحافظوا عليها كيف ما هي. هنا المهم جبت الحامضه البنات وجبت الفلفله حاره اللي غادي ندير مع سميتو مع الزيتون. هنايا راني مسرعه الفيديو، هادشي راه كامل اللي دوزت معكم راني مسرعه الفيديو، يعني راه الفيديو سريع بزاف. فهنايا تنغسل الحامض مزيان البنات، ضروري نفركوا الحامض مزيان بيدينا. يعني مع ذلك كنا متاكدين بانه ما فيهش يعني الادويه، فراه حنايا غادي نغسلوه، ولكن كذلك خصنا نغسلوه مزيان. غير هذا يعني ما متاكدينش منه، فحنايا تنأكدوا عليه في الغسيل اكثر من الاخر. المهم صافي غسلت الفلفله حتى هي، وخديت هنا واحد الراس ديال الثومه حمراء البنات هي ديال المغرب. انا في ايطاليا وعندي الحمد لله كلشي ديال المغرب. المهم تنضحك معكم البنات. دزت هنايا اول حاجه وضعتها هي الزيتون. تنوضع شويه ديال الزيتون، واحد الطبقه ديال الزيتون اللي تكون خفيفه، وهنايا يعني على حسابي. المهم انا تندير غير شويه ديال الزيتون، وتنوضع فلفله، وتنوضع كذلك الثومه والحامض تنقدو. حبذا لو كان الحامض بلدي البنات ديال البلاد تيجي رائع في هاد الزيتون هذا، يعني الحامض بلدي تيجي غزال في الزيتون. تندير الحامض وتنعقب نحط واحد طبقه اخرى ديال الزيتون اللي تكون غير خفيفه، غير الشد اللي غادي تطرق ليا داك الحامض والفلفله صافي، يعني تنديرهم طبقات. وغادي نعاود كذلك نحط مره اخرى طبقه ديال الفلفله. هاد الفلفله البنات خديتها حاره حاره حاره، عرفتي انا تنقطع فيها وقلت غادي ندوق واحد طريف، ما نكذبش عليكم شعلت لي العافيه في فمي. المهم حاره بزاف هاد الفلفله ما شاء الله. المهم قطعتها طبقه ثانيه ديال الفلفله، وتنزيد دائما الحامض والثومه، وتنعاود نزيد الزيتون، وغادي نبقى غاديه هكا البنات طبقات، يعني الزيتون فلفله الحامض والثومه، ونعاود ثاني الزيتون، وتنبقى هكا حتى نوصل الفوق. كيف ما تلاحظوا حطيت ثاني الحامض، واخر طبقه غادي نديرها ديال الزيتون. علاش؟ لان الزيتون ثقيله البنات. الا خليت الحامض والفلفله والثومه، فملي غادي نعمر القرعه بالماء غادي يطفوا ليا هما من الفوق، بالتالي غادي يديروا ليا غادي يكونوا ليا ديك الصوفه. فلهذا تنخلي الزيتون من الفوق، يعني واخا تعمر القرعه بالماء ما تيوقع عليه حتى شي حاجه، تيبقى هو من الفوق ما تيطلعش، لانه شويه ثقيل عليهم.
في هذيك الكميه البنات خرجت لي هاد القرعه الكبيره اللي كان فيها وقرعه اخرى اللي صغر منها متوسطه، وبقى لي واحد شويه اللي غادي نديرو معكم الزيتون مشرمل. هنايا تنحط الملح، حطيت الملح في هاد القرعه الكبيره، حطيت تقريبا واحد 5 المعالق ديال الملح كبار. ما تنكثرش الملح، ما تكثروش الملح. واخا تذوقوه النهار الاول غادي يجيكم شويه مسوس، ولكن حركوا مزيان القرعه، بقاو كل نهار تحركوها باش داكشي اللي لتحت يطلع الفوق واللي الفوق يهبط لتحت، وكلشي تياخذ نفس الملوحه. فراه الملح غير تتهبط لتحت تترسب، فإلا زدنا الملح اكثر من هذا القياس البنات فراه الزيتون التحتاني غادي يجينا مجهد بزاف بالملح. فلهذا تنحطوا غير القياس ديال الملح. في هذه القرعه الكبيره حطيت تقريبا واحد 5 المعالق كبار، وفي الصغيره حطيت تقريبا واحد 3 المعالق ونص ديال الملح. صافي هنايا تنعمروها بالماء حتى تيتغطى لنا داك الزيتون كامل، وتندوزو تنسدوا عليهم بالغلاقه. يعني كيف ما قلت لكم من الاحسن هاد القراعي هادو لان عندهم هاد الغلاقه اللي تيكون في هذيك الجلده اللي تكون رائعه في التخزين ديالها. بالنسبه اللي ما عندوش بحال هذيك القرعه فغادي يستعمل قرعه عاديه، ولكن غادي دير واحد البلاستيكه باش تحميوها ما يدخلش ليها البرد نهائيا. اي حاجه رقدناها سواء الحامض سواء الزيتون سواء المخللات فراه خاص البرد ما يدخلش ليهم. وكيف ما قلت لكم تنعاود نحركهم باش هذيك الملح تتعاود تخلط ليا، والماء تيطلع يعني من الفوق لتحت داك الملح تيتقلب فيها. وهاد العمليه تنبقى نديرها تقريبا واحد اليومين متابعه، كل مره فيما دزت من حدا داك الزيتون تنبقى نحركو حتى تذوب عندي الملح بشكل نهائي في هذاك الماء، باش الزيتون كامل عفوا ياخذ ليا ديك الملوحيه مقاده. هنايا دزت باش غادي ندير الزيتون المشرمل اللي عصرت عليه واحد نص حامضه كبيره اللي فيها الماء كثير. الا كان عندكم الحامض ما فيهش الماء بزاف فغديروا حامضه كامله. درت هنايا شويه ديال التحميره. غادي نزيد هاد الخلطه هذه اللي فيها البزار، فيها سكينجبير عرق، فيها الثومه جافه، فيها الزعتر، فيها الازير، مهم فيها عده اعشاب، فيها النعناع ناشف. زدت واحد حساب واحد نص معلقه صغيره. هنايا حكيت واحد 2 دروس ديال الثوم، وغادي نزيد كذلك شويه ديال الكمون والملحه. هذا هو اللي تندير فيه. لا عفوا، وغادي نزيد كذلك معلقه ديال الهريسه حاره كيف ما غتشوفوا معايا. هنايا ضفت زيت الزيتون، درت هذا ديال هنا صراحه الاخر تيجيني مجهد بزاف فتندير غير هذا ديال الطياب. درت هنايا واحد شويه ديال القزبر ومعدنوس اللي غسلتهم اكيد وقطعتهم صغار، وواحد المعلقه صغيره ديال الهريسه تتبقى كذلك على حسب الذوق كيف ما بغيتو. وهنايا ضفت كذلك واحد نص معلقه ديال الكمون لان عندي الكميه غير قليله البنات، ومعلقه ديال الملح. صافي وتنرقدوه هذا مباشره بحال ما هو هكا تنديروا بهذه الطريقه هذه. ودرتو في هذه القرعه وغادي نخوي عليه شويه ديال زيت العود من الفوق صافي ونخليه. هذا غادي ضروري نحتفظ به في الثلاجه لان فيه مواد يعني اللي طريه بحال الثومه مقطعه ماشي صاينه، وفيه كذلك القزبر والمعدنوس، وما فيهش الملح بزاف، ما فيهش واحد الكميه ديال الملح بزاف، وما فيهش الماء اللي غادي يحافظ ليا على الطراوه ديالو. بالتالي هذا انا تنحتفظ به في الثلاجه. يعني واحد 10 ايام تيكون عندي الزيتون كامل موجود او اقل كذلك. صافي هنايا البنات كان هذا هو الشكل النهائي ديال الزيتون. تنتمنى ان وصفه اليوم نالت اعجاب ديالكم او فيديو اليوم نال الاعجاب ديالكم. عجبكم الفيديو ما تنسونيش من اللايك والاشتراك، والى اللقاء فيديو